عندِك ربع مفروم وحبّايتين بطاطس، هاتيهم وتعالي عشان نحوّلهم لطبق فاخر جدًا، وهنعمله النهارده على الغدا بطريقة سهلة وبسيطة أوي. حبّايتين البطاطس دول وزنهم تقريبًا نُص كيلو، متوسطين يعني مش كبار أوي مش صغيرين، باقطّعهم لشرايح رفيّعة يا إمّا بمكنة البطاطس يا إمّا بالسكينة، بس حاولي تقطّعيهم بالسمك اللي أنتِ شايفاه ده. جِبت صينية وحطيت فيها ورق زبدة، بصراحة الورق ده أنا لسه شارياه جديد وكنت قلقانة منه، فحطيت ورقتين وبرضه دهنتهم دهنة سمنة، حطيت شوية كده طبقة خفيفة كده من الجبنة الموتزاريلا في الأرضية علشان تلزق البطاطس معانا. بعد كده بارُش شرايح البطاطس بقى جنب بعضها، بس خلّي البطاطس تكون كده على جَدَع بعضها زي ما أنتِ شايفة كده علشان تلزق في بعضها لمّا تيجي تستوي، ولمّا نيجي نلفّها رول ما تفُكِّش مننا. بالمناسبة تقدري تعملي البطاطس دي مبشورة ما فيش أي مشكلة، تقدري تسلقيها وتحطيها طبقة على فكرة برضه هتكون أسهل كده كمان من إنِّك تعمليها بالطريقة دي. بادّي لها رشة ملح ورشة بابريكا، وباحط عليها معلقة زيت كده باوزّعها وبادخّلها الفرن على درجة حرارة 220 بتاخد كده تقريبًا ربع ساعة على ما الجبنة تسيح والبطاطس تستوي. وعلى ما البطاطس تستوي هناخد اللحمة دلوقتي نعصّجها في طاسة بتكون سخنة، باحط فيها معلقة سمنة صغيرة أو مسحة بسيطة كده. لمّا اللحمة يتغيّر لونها وتبتدي تتحوّل معانا للون ده، بنضيف عليها بقى بصلتين 2 متوسطين مقطّعاهم مكعبات صغيرة، ممكن تحطي هنا بقى فلفل متقطّع، تحطي جزراية مبشورة، الحاجات دي بتزوّد الكمية وبتخلّي ربع المفروم يبقى نُص مفروم. كان عندي فلفل أخضر وفلفل أحمر، ده فلفل بلدي قطّعته برضه مكعبات صغيرة، حطيت معلقة صلصة ورشة فلفل أسود ونُص معلقة ملح ربع كوباية مَيّة صغيرة وابتديت أقلِّب ولحد ما اللحمة استوت عندي طفيت عليها النار وسِبتها لحد ما تهدى شوية. وهنا كانت البطاطس استوت، حطيت عليها رشة جبنة موتزاريلا صغيرة أوي علشان برضه ألزق البطاطس من فوق كده. ولمّا ساحت ابتديت إن أنا أوزّعها بالمعلقة، هي رشة كانت رشة صغيرة أوي، ولمّا الجبنة بتسيح باوزّعها بالمعلقة فتلاقي إن البطاطس لزقت في بعضها زي الصمغ كده. طلّعت البطاطس من الفرن، حطيت على وشّها اللحمة المفرومة اللي إحنا معصّجينها وابتديت إن أنا أوزّعها. هنا بقى الحشوة دي مرنة، تقدري تستغني عن اللحمة وتعمليها بفراخ، تعمليها بmix لانشون مع جبنة mix مع أي حاجة عندِك باقي تلاجة، يعني اللي متوفّر عندِك اشتغلي بيه. حطيت رشة كمان من الجبنة الموتزاريلا وابتديت إن أنا ألِف، وهنا بقى ظهرت عندي المشكلة. ورق الزبدة اللي أنا جايباه ده وكنت قلقانة منّه جدًا، لقيته بيلزق بطريقة رهيبة، يعني لزق في الجبنة وأنا كنت سبحان الله حاطة طبقتين 2 علشان خايفة يلزق في الصينية، وهو فعلًا لزق في الجبنة. حاولت إن أنا أطلّعه من فوق ما نفعش، لفّيته رول وابتديت إن أنا أشد من تحت ما نفعش. هو الحل الوحيد ليه إن هو يتشال، بس كان شايل طبقة الجبنة الموتزاريلا كانت لازقة فيه جدًا. فطبعًا نوع ورق الزبدة هنا هيفرق معاكِ أوي، ولو مش عارفة تجيبي نوع كويس اعملي بالبطاطس المسلوقة وافرديها طبقة مش هتلزق معاكِ خالص، حتى لو أنتِ مستخدمة ورق زبدة سايل. نقلتها على ورق زبدة عندي كان نوع تاني، بس ده كانت آخر ورقة وكانت مقطوعة، مشّيت نفسي بيها يعني. حطيت بقى شوية جبنة موتزاريلا بدل الطبقة اللي لزقت علشان تسيح على الوش كده بتدّي شكل حلو أوي. دخّلتها الفرن تحت الشواية، ولمّا كانت بتسيح كنت باحاول إن أنا أوزّعها كده بالمعلقة على الجناب، بتبقى هي سايحة، أمّا بتيجي توزّعيها بالمعلقة بتلزق في البطاطس على طول. الجبنة أخدت تحت الشواية كده تقريبًا 3 أو 4 دقايق لحد ما ساحت واتحمّرت باللون ده. باشيل بقى الزيادات ونقلت الرول على طبق تاني، شايفين بقى ورق الزبدة ده مختلف تمامًا، ما بيلزقش فيه أي أكل بصراحة، مستخدماه كتير أوي وما باستغناش عنه. بعد كده نقلتها في طبق التقديم وزينتها بشوية كزبرة أو بقدونس متقطعين. قطّعت رول البطاطس باللحمة المفرومة لقطع، وباحب جدًا أقدّمها مع التومية أو المايونيز لو متوفّر عندي، طعمها حلو جدًا وتنفع كمان تبقى طبق إضافي لو أنتِ عندِك عزومة هتشرّفِك جدًا وشكلها حلو أوي.